انا حمار، انا حمار خوتي، والله غير انا حمار. وجا من يوتيوبر خوتي 400 الف abonnés، 500 الف abonnés، سرقوه سرقوه، ما خلصوش، يا دار pub وما خلصوه. كاش pub باطل. معليش يا معليش، صدقني غندير بيكم ال content. شفت هاد الفيديو؟ هاد الفيديو اليوتيوب complet ماش تلقى فيديو كيما هذا، يا story time خوتي كي سرقوني. الحكاية بدات خوتي كي كنت مريح نكونيكتي مكسل، راني هنا by the way، لحقني message خوتي. واش يقول هذا ال message؟ يقول: السلام عليكم، نحن شركة كذا منا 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 منا، رانا حابين درنا اعلان، انا حابين درنا publicité في la chaîne يوتيوب تاعك. publicité في la chaîne يوتيوب تاعي واش معناتها خوتي؟ معناتها دراهم، يا من الاخر، واحد ما يكذبش خوتي، دراهم يا. OK، عفسه مليحة publicité، صح. شحال ال prix تاعها؟ 700 دولار خوتي. خبطوني ب prix، اذا قلت لا لا انا جايح. صح مليحه، j'espère بخ ما يكونش هذاك ال site اللي راه في بالي. معليش، pub تاع واش يعني؟ تقدروا تفهموني، تقدروا تمدوا لي شوية des infos. قالوا لي بلي عندنا application، شغل application خوتي تاع توصيات تاع تداول وهاد العفايس. انا نعرف هاد العفسة normal يا خوتي، يعطي لك توصيات وانت تدخل شغل تكوبي هذيك التوصيات باش شغل ديرها عندك تربح دراهم. معليش يا خو، عفسه مليحه. تشيكيت l'application، شفت l'application، شفت بلي لازم تخلص. انا خممت يا، قلت les Algériens تاعنا واحد ما يخلص خاوتي، نعرفكم واحد ما يخلص خوتي. تسمى قلت شوف، هي عفسه مليحة ندير لهم pub، راك فاهم، mais وشنو؟ واحد ما راح يخلص، على بالي بلي واحد ما راح يخلص. كونسونطريت على هذيك تاع خليك منها هاد l'application، رفاه وتشري بورش خوتي، خطيك منه يا شغل تيليشارجيها وما تخلينا منها. درت نص pub يا نص pub. OK، عفسه مليحه. قال لك يا ودي الفيديو لازم يوجد على 4 ايام، 4 ايام la pression خوتي. عباك انك تقول لي دير فيديو في 4 ايام، la pression خوتي، نعاود الباك وما نديرش فيديو في 4 ايام. صح معليش، نسي ندير ال maximum تاعي ونسي نلقى sujet وندير فيديو وندير فيه هاد ال pub يا لا وقتاش يا. قالوا لي صح، دوكم بات نباتوا ال contrat. ال contrat خوتي، ال contrat وشنو هي؟ وثيقة شغال فيها قوانين تاعهم منا، واش كاين، واش لازم دير، العفايس اللي لازم ديرهم في الفيديو تاعك باش نعطولك، ومن بعد وشنو؟ تسيني والسلام عليكم و ça y est يا اخو، هذه هي ال contrat بيناتنا. العفسة اللي خلاتني ما نشكش فيهم c'est que باتوا لي contrat ثاني. تسمى contrat خوتي واش تزيد تشك فيه. صح معليش، ماشي مشكل، باتوا لي contrat وانا يا دوك نريقلها، يا خلوها عليا. يا انسبيريت من البلاصة اللي موافق نانسبيري منها، لقيت sujet تاع فيديو ما يصلحش كاع، وخممت ثاني كيفاش ندير لهم ال pub. بديت الخدمة خوتي، راني نخدم à l'aise، داير في بالي باللي مور ما نحط هذا ال pub حنضربها ب congé خوتي، مش كاع نستريمي في Kick. déjà ال congé خوتي زربت عليه، ديتو قبل ما نحط الفيديو، راك فاهم. درت لهم سكريبت شباب، حطيت لهم سكريبت منا، بعت درت فيديو طب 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 طب، بعت لهم الفيديو اللي شفتوه déjà في la chaîne deuxième. اللي مازال ما شافش الفيديو هاوليك ولا هاوليك ولا هاولي ولا هاولي، يوتيوب 2012 خوتي. المهم عجبهم، قالوا لي فيديو شباب، تما راح تحطوه في la chaîne تاعك. يا صح OK صح. باتوا لي شو ال contrat؟ باتوا لي ال contrat خوتي. في ال contrat واش لقيت مكتوب؟ كاين واحد السطر مكتوب باللي ال paiement تاعك راح تديه مور 7 ايام ملي تحط الفيديو خوتي. هاد العفسة شغل شوف، هي مبدئيا هنا بديت نولي شوية حمار، parce que ما كاش كيفاش دير عفسه ما تخلصش عليها، انت تبيبلي عفسه وما تخلصش عليها. mais وشنو الحاجة اللي حشاوها لي فيها؟ قالوا لي باللي حنايا شغل شركة معروفة، شغل ال boîte هذيك تاع الاعلانات تاعهم معروفة خوتي. دخلت حوست عليها في الجوجل ومن لقيت باللي عندهم شراكات مع سامسونج، هواوي، بزاف des applications الاخرين معروفين. تما خوتي طمعوني يا خو، طماع يا طماع، هذه هي، ما لازمش تطمع في هذه الدنيا. قبلت خوتي كالحمار، حطيت الفيديو. كي حطيت الفيديو قالوا لي بعث لنا lien تاع الفيديو، بعثت لهم lien تاع الفيديو. شافوا واش قالوا لي؟ والله فيديو كويس، كويس جدا، والله انت تستحق، والله غير شيكور. صح معليش، وقتاش؟ زدت قلت لهم خوتي وقتاش؟ قالوا لي على يومين، يا على يومين mais تاريخ نشر الفيديو. معليش معليش، على يومين معليش. في الوسمو مكتوب 7 ايام وما قال لك يومين، قلت بالك يومين تسمى باش يزربوا الحالة. يا فاتوا يومين خوتي، الفيديو عنده يومين في اليوتيوب، زايكو مازالو يستنى الارباح، يا يرقد ينوض اول عفسه يشوف تليفون دخلوا الارباح مازال ما دخلوش، يعاود يرقد يعاود ينوض يعاود يشوف تليفون دخلوا الارباح مازال ما دخلوش. 5 ايام وانا نستنى، والو خوتي والله والو. كونتاكتيتهم، عاود كونتاكتيتهم، السلام عليكم، الارباح لا لسه يتم التحويل. بخبرك. زايكو قال لك c'est bon يا بخبرك بخبرك، ما كاش هادي تاع راهم يحرشوا ولا. شحال لحقت سمانه، زايكو ينوض يشوف ما كاش الارباح، ما كاش الارباح. خاوتنا واش حنديرو؟ النهار الثامن يلحقني واحد ال message. bon باش نفهمكم، هما كانوا زوج عباد، راك فاهم، كانت واحد المراة والمدير تاعها، المدير راك فاهمني، المدير تاعها. هاد المراة هي اللي contactاتني الاولى. هذيك المراة بالذات واش تقول لي؟ تبعث لي message في اليوم الثامن: صباح الخير، كيفك؟ انا تركت الشغل مع الشركه، خلي علاقتك مع المدير. و déjà كانت دخلتني في groupe مع المدير وهي يا عباكي. قريت هذا ال message شغل لا بديت نشك خاوتي. الفيديو مر ما عنده 7 ايام ولا 8 ايام في اليوتيوب وما تلحقني هذا ال message، شكيت، بديت نحس روحي بلي بديت نولي شوية حمار. معليش يا اخو معليش. بعث له message لهذا: يا مدير ارباح ارباح، ما في ارباح، ما في ارباح. واش قال لي خوتي؟ قال لي عندنا تاخير، شغل بعثوا لنا دراهم l'application mais حنايا مازال شغل صرانا problème. كي régler ان شاء الله ال problème نقول لك يا. وهي من الاول انا حمار، علاش؟ parce que postيت الفيديو بلا ما نخلص، راك فاهمني. ال pub راهي تمشي normal والناس راهي téléchargerيها، ما على باليش، بالك كاين اللي خدموا بيها، بالك كاين اللي خلصوا، بالك ما bon ماشي كي تكونوا خلصوا parce que تا انا عرايا خوتي ماشي خلصوا، mais وشنو خدموا بيها. يا 11 يوم على الفيديو ما كاش réponse يا خوتي. لحظة ادراك اللي صارت لي مور ما عاودت بعث ال message ولقيتهم بلي bloquاوني. اي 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 اي، bloquاوني خوتي يا نعم، bloquاوني. هذيك bloquاتني والمدير هذاك نبعث له ما يrépondيش، bloquاني. حوست على الايميل تاعهم، حوست على ال compte انستا تاعهم، حوست على بزاف les infos تاعهم، ما كاش خوتي. العفسة الوحيدة اللي بقات هي l'application تاعهم في جوجل بلاي وبلاي ستور اللي هي جورو تريد. بالك كنت téléchargerيوها خاوتي، بالك كاش واحد يروح خاوتي. ولهذا من فضلكم نسحقكم عفسه صغيرة برك، عفسه قد يا والله غير صغيره، ما تديش منك même pas دقيقه. وعلى بالي دوك يجيني هذاك الواحد اللي يقول لي انت يا تما كي décidيت تدي دراهم ما قلتلناش، دوكا كحشاوها لك جيت درنا فيديو عليها. الامام علي. عباك واش كون داير بهم دراهم هادو؟ انا قلت حنحي منهم 200 دولار كاع، حنديرهم giveaway في الكيك، 200 دولار كل يوم giveaway، كل يوم كل يوم كل يوم كل يوم كل يوم حتى نلحق 200 دولار. نسبه منهم كانوا رايحين ليكم، والله العظيم يا خوتي غير نسبه منهم كانوا رايحين ليكم. قلت ندير بهم شوية les giveaways نربح شوية عباد، والنسبه الاخرى خوتي قلت لنا سما خوتنا عاونونا في عفسه صغيرة برك. دوك نقول لكم شنو هي. حنديروا لهم ال contre خطه، حنريبهم قبل كلش. هادو numéroات تاعهم، راك فاهم، هذا numéro تاع هاديك وهذا numéro تاع المدير. هذا اللي يقدر يدير عفسه يدير، يا دبر راسك دير واش تحب به يا خويا. partager في groupe مطلقات العراق normal، هاديك شغل جاده اربعينيه بدها زوج سعيد، partager كيما تحب يا صح. هذه العفسة الاولى. العفسة ال deuxième خوتي، نسحق منكم عفسه صغيره. راك تشوف هذا الفيديو، هذا الفيديو راح يوري لك كيفاش تدخل لجوجل بلاي وتقيمهم نجمة واحدة برك. في ال commentaire اكتب واش تحب، تطبيق سيء، غير شغال، نصاب، اكتب واش تحب شريكي. واللي عنده ايفون ولا ابل كيف كيف خوتي، يدخل الاب ستور يحوس جورو تريد parce que كاين في الاب ستور، يدخل ويقيمها نجمة واحدة. وكي يكونوا بزاف نجمة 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 نجمة، جوجل بلاي راح يشوف يقول لك هاد l'application عيانة نحيها. يا هذا ما كان خوتي، نجمه واحدة نجمه واحدة نجمه واحدة نجمه واحده، نريبوا لهم كاع الشركه، هكذا نقدروا نحو هاد l'application. نوري لك مع من طحت. نتمنى vraiment منكم ديروا هاد العفسة خوتي. apparemment داروها مع بزاف les influenceurs وسرقوا لهم، خبطوهم بزاف دراهمهم. واحد فيهم راح يهضر خوتي، غير انني مهبول يا اخو قلت ندير فيديو هكذا. قلت لك هاد الفيديو ماش تلقاه في اليوتيوب يا اخو، باش يكون على بالك فيديو كيما هذا دور اليوتيوب complet ماش تلقاه. وهادو ما الشركة يربحوا. اي اي اي. هادي يا خوتي story time كيفاش حشوها لي، والله غير حشوها لي ما على بالي كيفاه. انا ما ديتهم شو حطيت كالحمار يا والله حمار خوتي. هادي يا خوتي مرحبا بكم في كيك، راني streamer كل يوم في كيك. والله chaîne تاعي الاولى ما على باليش اللي على بالو ولا اللي ما على بالوش، mais عندي chaîne واحد اخرى نحط فيها des vidéos تما، abonnez تما يا. والفيديو الجاي راح يكون الشهر الجاي ان شاء الله.